أعزائي طلاب الثانوية العامة، أهلا بكم. معكم مستر عبد الحميد العدلي، مقدم مادة الفيزياء باللغة الإنجليزية لتلفزيون اليوم السابع. أول حاجة هنبتدي ببعض الأسئلة من أول chapter 1 chapter 2 and so on. السؤال الأولاني number 1. The reading of a meter in the opposite electric circuit is knowing that the resistance of the meter is negligible. فأنا عندي لو احنا بنتكلم في الباتري، الكرنت هيبتدي ماشي بالشكل ده اهو. الاميتر ريزيستنس نيجليجابل، وبالتالي هيبقى ده جامبر واير هيلغي لي 2 ريزيستنس 2 اوم و2 اوم هنا، ويبتدي الكرنت يمشي بالشكل ده. نيجي نبتدي نحسب الاي كده. الاي equals VB على R equivalent plus R small. VB 12، R equivalent 2 و 3 ما عنديش غيرهم يعني 5، R small 0، 12 over 5 2.4 أمبير. ده كده ال I. هنتشيك الإجابة فبتبقى 2.4 أمبير. السؤال التاني بسهولة جدا، عايزين نشتغل السؤال التاني برضو، واحد من الأسئلة اللي بيبدو لحضراتكم إن هي صعبة ولكن هو السؤال سهل. نمبر 2. The opposite figure represents an electric circuit. If V2 equals 4V1, then the value of I equals. تعال ناخدها من هنا ونبص على السيركت اللي موجودة هتظهر قدام حضراتكم. نبتدي نبص كده على الاي هنا 2 امبير اهو، وادي هنا ده اي. الكرنت اللي ماشي هنا هيبقى عبارة عن ايه؟ هتبقى عبارة عن I plus 2 equals I plus 2 equal ال I اللي هنا ممكن افترض ان هو I3. يبقى انا عندي هنا I3 ده I plus 2. نبتدي ناخدها V2 equals 4V1. V2 equals V2 reading بتاع الفولتميتر هنا I3 times 2R. طيب 4 bracket V1. V1 equals 2 multiply R. I3 اللي هو equals I plus 2 هعمل له replace multiply 2R equals 4 times 2 8R. نبتدي نقول لحضراتكم كده 2R with 8R equals 4. I plus 2 equals 4. يبقى أنا أقدر أقول إن I equals 2 أمبير. Check your answer. I 2 أمبير. سؤال رقم 3 number 3. The opposite figure represents a part of an electric circuit. So the value of R is space. عشان تبص على السيركت هتبص كويس قوي على السيركت. هنا 1 أمبير 3 أمبير، هنا 3 أمبير، وفي نود هنا أهو. مهم قوي اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. احنا هنعمل ايه؟ ماشي هنا ار الكرنت وبعدين بيطلع هنا ده نود تاني. يبقى انا عندي في كرنت اللي هو اي اللي ب 1 امبير ده بادئ من هنا وماشي كده according to كيرشوف لوز اهو، وعندي في كرنت تاني موجود في البارت ده. نبتدي نمشي في النود واحده واحده كده، ناخدهم بقى نقسمهم، يعني احنا هنرجع لها تاني ونبتدي نقسم التو كرنت. هنا 3 امبير وهنا 1 امبير، يبقى الاي اللي ماشيه في البارت ده اللي ماشيه في الار 4 امبير. نبتدي نمشي كيرشوف بالمنظر ده كده وانا ماشي 1 امبير. نجيب الفي 1 تايمز 3 1 تايمز 3 ار، وبعدين نكمل هنا هنلاقي 4 ار 4 امبير تايمز ار ب 4 ار. بعدين نكمل هنا هيرجع مين؟ هيرجع ال1 امبير، يعني ال1 امبير دي بادئه من هنا لهنا. 1 times 2R equals 2R equals الباتري اللي هي 18 اللي الار سمول بتاعتها ب0. نعمل هنا 3R plus 4 plus 2 بنتكلم في 9R equals 18. R equals 18 divided 9 will be 2 ohm. Check your answer. The answer will be 2 ohm. السؤال الرابع. In the opposite figure, a straight wire carries a current I. So, space, straight wire, عندي point X, point Y.
الديستنس هنا دي، الديستنس هنا 2D. ناخدها واحدة واحدة. أنا عايز أعمل كومباريزون ما بين الاتنين. الرول بتاعت البي equals ميو اي over 2 باي دي. بسهولة جدا الريليشن ما بين البي والدي inverse proportion. طب ما أنا أقدر كده أعمل حاجة جميلة أوي. أقدر أقول ده أنا عندي بي اكس over بي واي equals dy over dx. inverse relation x over y, y over x. bx over by equals dy 2d dx d. الاتنين بالسمبليفاي يبقى أنا عندي bx over by equals 2 bx equals 2 by. This is your answer. Check your answer. bx equal 2 by. يبقى بسهولة بنقدر نحل بعض المسائل اللي بيبدو عليها ان هي صعبة ولكن هي سهلة جدا، فنقدر نشتغل بالطريقة اللي بنشوفها دلوقتي. عندي مسألة برضو من المسائل الجميلة قوي اللي بتبدو بالنسبة للطلبة كتير صعبة ولكن ان شاء الله تكون سهلة. ركز بس في السؤال، احنا بنقرا السؤال وبنحلها ازاي. In the opposite figure, when an electric current passes through the solenoid, it generates a magnetic flux density of 3 times 10 power negative 6 at the center of solenoid. دي عشان نجيبها هنحط ايدينا بنعمل الرايت هاند رول. فالرايت هاند رول بتبقى بالشكل اللي حضراتكم هتشوفوه اهو. ايديا بتبقى كده، فالكرنت جاي كده. هنا ده النورث وده الساوث. يبقى انا عندي ده الماجنتيك فلكس دنسيتي، ده الدايركشن بتاعها. البي سولينويد equals 3 times 10 power negative 6 تسلا. نيجي بعد كده على بي واير. If the straight wire is placed close to one of the solenoid ends and in the same plane of its axis where an electric current passes through it and generate a magnetic flux density 4 ده البي واير اهو equal 4 times 10 power negative 6 تسلا. الواير هيكون ازاي؟ هنطبق امبير رايت هاند رول بالشكل اللي حضراتكم شايفينه دلوقتي. فهتبقى داخله لجوه into the page. ادي ايديا داخله هنا into the page. طيب كده في واحد into the page لجوه والتاني ماشي بالمنظر ده. يبقى هتجيبها ازاي؟ شاطر اللي هيقول لي resultant. هتجاب resultant. يبقى ده البي توتال. وبالتالي البي توتال هتبقى equals روت بي solenoid باور 2 بلس بي واير باور 2 equals روت بي solenoid 3 times 10 باور نيجاتيف 6 all باور 2. نيجي بعد كده بلس بي واير اللي هو 4 times 10 باور نيجاتيف 6 باور 2 all under root. يبقى الفاينل ريزلت will be هتطلع بكام؟ هتطلع ب 5 times 10 باور نيجاتيف 6 تسلا. check your answer. 5 times 10 باور نيجاتيف 6 تسلا. كده واضحة وسهلة بإذن الله بالنسبة لحضراتكم. سؤال رقم 6. هتركز قوي في اللي احنا بنقوله في السؤال رقم 6. احنا موجود البوزيشن بتاع الواير ازاي؟ هنقرا المسألة ونشوفها قدام حضرتك. The diagram shows a section of wire that has been positioned parallel to a uniform 1 Tesla magnetic field. The wire carries a current of 2 ampere. What is the direction of the force acting on the wire due to the magnetic field? Space. احنا عشان نجيب الدايركشن الرول بتاعنا F equal B I L sin ثيتا. ده الدايركشن بتاع الفورس. طب ثيتا دي الانجل بين مين ومين؟ انجل بتوين الواير والفيلد. ثيتا انجل بتوين واير اند فيلد. طيب ادي الواير وادي الفيلد والاتنين بارل. ده ثيتا بزيرو. يبقى الفورس على طول وانا مغمض كده بتكون بزيرو. وبالتالي there is no force acting on the wire. شوف سؤال كمان رقم 7. The opposite figure represents equal divisions on the scale of an ohmmeter. If the total resistance of the ohmmeter is R, the total resistance, then the value of Rx equals بسهولة جدا واحدة واحدة. ركز معايا أنا هعمل إيه. R device R للأوميتر equals R. دي متقسمة equal division يعني ده quarter ده half
ده 3 كوارتر. في رول سهل جدا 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 ممكن نحل بيه بشكل سهل. بنقول كده رول Rx، هتسجل الرول ده equals 1 over n minus 1 RD. بنحل بالرول ده، مش موجود جوه كتاب المدرسة، لكن انت حضرتك ممكن تضيف الرول ده تكتبه بايديك جوه كتاب المدرسة بحيث تحل بيه مسائل الأوميتر بسهولة جدا. فانت عند حضرتك Rx unknown بالنسبة لنا ما نعرفهاش، 1 over n 1 over ال n بكام؟ ال n ده البارت ده، ال n بكوارتر. كوارتر يبقى 1 over 4 minus 1 RD اللي هي equals R. 1 over 1 over 4 ايوه ب 4 minus 1 صح كده R اهو. 4 minus 1 R يعني Rx equals 3 R. يبقى بسهولة حلينا مسألة كانت فيما قبل تعتبر صعبة، لكن بسهولة جدا بنبتدي نحلها. تعالوا ناخد سؤال كمان على الأوميتر، السؤال التاني. Number 8. The diagram shows the scale of an ohmmeter that is being used to measure an unknown resistance. The resistance of the ohmmeter is 25 kilo ohm. The angle of full scale deflection of the ohmmeter phi equals 60 degree. The angle of deflection of the ohmmeter arm theta equals 10 degree. What is the unknown resistance? طيب واحدة واحدة كده وانت بتحل السؤال ده. The resistance of ohmmeter 25 RD equals 25 كيلو اوم. مش مهم تحولها خالص، خليها زي ما هي. الانجل اوف سكيل ديفليكشن اوف دايمتر فاي. فاي دي ريليتد لايه؟ فاي ريليتد للاي، بس ده الفول ديفليكشن فده الاي ماكس، يعني قبل ما بتحط الار اكس اي ماكس ايكوالز ايه؟ الاي ماكس ريليتد لي الفاي ايكوال 60 ديجري. هما دايركتد بروبورشنال مع بعض. The angle of deflection of the ammeter arm equal كذا، يبقى الاي ما بتحط الار اكس هتبقى ثيتا equal 10 degree. سؤال غريب كده لو شفته لأول مرة، ولكن هو سهل جدا في الحل. طيب ايه قوانين الاوميتر اللي ممكن نحطها واحدة واحدة كده؟ عندي I max equal VB على R device. عندي قانون تاني بيقول ان الاي equal VB على R device plus RX. يبقى في حالة ان حضرتك مش هتستخدم RX فبتستخدم لي هذا القانون. طيب هستخدم RX يبقى I equal VB على R device plus RX. طيب نعمل الاثنين divided بعض كده ونشوف. فما نيجي نعمل الاثنين divided بعض، خدها واحدة واحدة كده اهو. هنيجي ناخد التو equation divided بعض، I max over I. ممكن تسجل ده كقانون اللي انا هستنتجه دلوقتي قدامك، تسجله جوه كتاب المدرسة. I max على I، ال VB هتروح مع ال VB، اكيد دي اللي هتطلع فوق، يبقى RD plus RX over RD. طيب I max كنا كاتبين من شوية ان ال I max ريليتد ليها مين؟ 60. انهم عاملين 60. ايه ده؟ الانجل مكان ال I؟ ايوه هما دايركت بروبورشن. طيب نيجي للثيتا، الثيتا بكام؟ ب 10. اهي 10. ار دي بكام؟ ار دي لسه كنا قايلينها، ار للاوميتر ب 25 بلس ار اكس. ما تنساش 25 دي كانت بالكيلو. طيب نمسك هنا تحت ار ب 25، كروس مالتيبليكيشن نعملها واحده واحده كده مع بعض، ما تستعجلش في الامتحان وتحل واحده واحده عشان تعرف تطلع المسائل، تحلها تطلع الاجابه مظبوط. هنا دي هتروح مع دي فتبقى 6 equals 25 بلس ار اكس اهي، وانت كده في امتحانك بالورقه والقلم. 25 times 6 equals 150 equal 25 plus rx. طب كده الار اكس بكام؟ خلاص بقت سهله اهي، 25 تروح الناحيه الثانيه بالنيجاتيف يبقى 150 minus 25 equal 125 كيلو اوم اهي. يبقى هنعمل تشيك للانسر هتطلع لك بنفس الريزلت 125 كيلو اوم. اعتقد سهله قوي. واحده واحده كمان نكمل وناخد مساله ثانيه. رقم 9، مسألة هنقراها أو هتتخض من أول مرة هتشوفها، ولكن فكر واحدة واحدة واقرا السؤال كويس قوي. مهم قوي نقرا السؤال يا ولاد كويس قوي. طيب تعالوا نشوف كده ايه التريكي اللي في المسألة دي. The opposite figure represents two electric transformers X and Y
whose efficiencies are 80% and 90% respectively. If each transformer is connected to a source of potential difference V, then the ratio of the potential difference across each one turn of the secondary coil of transformer X to the transformer Y is space. أنا قريت المسألة كاملة بس ركز معايا واحدة واحدة كده، هنبتدي ناخدهم كل واحد لوحده. احنا عندنا efficiency لكل واحد، طبعا بطلع جيفن هنا ايتا للاولاني وايتا للتاني. ايتا ده اللي هو الترانسفورمر efficiency. تعالوا نكتب القانون اللي احنا عارفينه، ايتا في بي على في اس equals ان بي على ان اس. طيب ايتا للاولاني بكام حضرتك؟ ب 80%. 80% يعني 0.8 divided 100 multiply في بي، هم كلهم متوصلين بسورس واحد اللي هو الفي، اهو يبقى الفي. طب في اس معرفهاش، في اس هنسميها في اس 1، نسميها في اس اكس، في اس اف، في اس اكس. ان بي 100، ان اس 200. نروح كده ده بالسمبليفاي 2 تايمز 0.8 يبقى في اس اكس الخاصه باكس equal 2 times 1.8 ب 0.8 ب 1.6 فولت. طيب ركز معايا كده في كلمه قالها لي the ratio of the potential difference across each one turn انا هعمل underline للكلمه دي one turn، وبالتالي الفي اس اكس دي هناخدها، ناخد الفي اس اكس ونروح على النمبر اوف تيرنز بتاعت السكندري اللي هي 200، فنقول له يبقى انا عندي في اس اكس للوان تيرن اهي equals 1.6 divided ال 200. يبقى انا هاجي بالكالكوليتر واقوم قايل 1.6 over 200 هتطلع لي ب 8 times 10 باور نيجاتيف 3 اهي. سجل الرقم ده كويس قوي وانا بحل، همسح ده كده وبعدين هنبتدي نحل التاني. تعال نشوفها كده، حضرتك هتسجل الرقم، سجلت الرقم اهو. نحل في الترانسفورمر التاني، واحنا بنحل في الترانسفورمر التاني نحط القانون ايتا في بي اوفر في اس واي اهو، ان بي اوفر ان اس. ايتا للتاني لواي ب 90% ديفايدد 100 0.9 ملتبلاي في بي، في بي اللي هي بكام؟ بفي اهي. في اس واي، في اس واي احنا عايزين نجيبها اهي، ان بي ب 100 ان اس ب 50. بالسمبليفاي هتبقى فيها 2 في اس واي هتحسبها، بناخد هنا دي تطلع فوق وال2 تنزل تحت بقت 0.9، هنا 0.9 ناخد ال 0.9 كده وال2 فتطلع 0.9 ديفايدد 2 فبالتالي هتطلع لي ب 0.45 في. طيب بعد ما عملناها كده نبتدي نكمل 0.45 بس ده ايه؟ مش لل1 تيرن. طب انا عايز اجيبها لل1 تيرن، هريليتد لل1 تيرن يبقى في اس واي 0.45 في، خلي بالك الفي دي اللي هي دي في اس واي لل1 تيرن 1 تيرن، فتقوم عامل لها ديفايد 1 تيرن، تقوم عامل لها ديفايد ال 50، فديفايد ال 50 هتطلع لي ب 9 تايم 10 باور نيجاتيف 3. طيب جميل الكلام، نبتدي نعمل ايه؟ نبتدي نرجع تاني نقول لحضرتك انت عايز تعمل ايه؟ عايز اجيب الريشيو ما بين، تعال نشوفها كده، ratio of the potential difference across each one turn of the secondary coil of transformer X to Y. يبقى انا عايز اجيب ال V S X لل V S Y. في اس اكس كانت ب 8 تايم 10 باور نيجاتيف 3، انا قلت لك سجل الرقم من شويه. الرقم الثاني للواي اللي هو 9 تايم 10 باور نيجاتيف 3. الفاينل ريزلت ويل بي 8 اوفر 9. اعتقد سهل قوي وهنعمل تشيك للانسر. ادي الفكره. اذا مساله ثانيه من مسائل الترانسفورمر اللي بنحاول نقول لكم ان هي مساله سهله باذن الله. رقم 10 نمبر 10. The opposite figure shows a rectangular coil that moves in the plane of the page to enter a uniform magnetic field
which is perpendicular to the plane of the coil and directed into the page, then exits from it, so the direction of the induced current in the coil is space. ازاي نجيبها بسهوله؟ ليها طريقه كده ممكن نعملها بسهوله جدا وسريعه، وليها طريقه طويله شويه. احنا خلينا ناخد الطريقه السريعه اللي نقدر نحل في الامتحان وما حدش يبتدي يحسب لنا الوقت ولا الوقت عدى والكلام ده. طيب نحلها ازاي بسهوله جدا؟ انت معاك الكويل ده، الكويل ده داخل في البيج، داخل على المagnetic فيلد، هو داخل على المagnetic فيلد. فانا هسأل حضرتك سؤال، هو انت دلوقتي المagnetic فيلد ده بالنسبة للكويل حصل ايه؟ قال لي الفاي ام هنا زادت. طيب ولو الفاي ام زادت، افتكر كده معايا الفورورد والباكورد كونكشن، الفورورد والباكورد انديوزد اي ام اف. الفورورد والباكورد انديوزد اي ام اف تعال نشوفها هنا. انا وانا ماشي بالمنظر ده وانا داخل بلاقي ان المagnetic فيلد انكريزز، وبالتالي بيديني باكورد انديوزد اي ام اف، باكورد. طيب ايدينا هتبقى ايديك كده، انا عندي الفيلد انتو ذا بيج. طب الباكورد جاي ازاي؟ الباكورد جاي انتي كلوك وايز، ما انا ايديا كده كلوك وايز. طيب الفورورد هيبقى انتي كلوك وايز، يبقى حضرتك هتعمل بايديك كده في الامتحان. ايوه يا فندم. طيب كده يبقى احنا بدايتنا انتي كلوك وايز. نرجع تاني، يبقى انا عندي الانسر ميبي هنبتدي نلغي بعض الحاجات، هلغي A وهلغي C، ميبي D وميبي B. نبتدي نقول لحضرتك طب وانت خارج بره، وانت طالع بره كده الكويل بقى اوت، نيجي نقول لحضرتك المagnetic فيلد بيحصل له ايه؟ الفاي ام بتقل، ديكريزز. طب والفاي ام لو قلت تديني فورورد، فالدايركشن هيكون بنفس الدايركشن ده اهو. ادي ماجنتيك صباعي ده داخل لجوه اهو، داخل لجوه وبلف بالمنظر ده، وبالتالي اوت اوف ذا بيج. طيب هنا اهو كده انتو ذا بيج، وبالتالي انا وانا ماشي كده فورورد، يبقى انا في الاول كنت انتي كلوك وايز دايركشن، زين ان كلوك وايز دايركشن. ادي حضرتك هتشتغل بايديك بنفس الطريقه. طيب تعال نكمل على مساله كمان. 11. In the shown circuit, if the AC power source is replaced by a DC power source whose voltage equals the effective voltage of the AC source, then the ratio of the effective value of the current intensity passing through the circuit in the second case to the current intensity passing through the circuit in the first case. واحدة واحدة عشان تقدر تحل دي بسهولة جدا. مبدئيا كده انت عند حضرتك في الاول هتقوم كاتب لي AC. في الاي سي انت عندك الايكويفالنت للريزيستور اسمه زد، فزد ايكوال ايه؟ روت ار باور 2 بلس اكس ال باور 2. طيب دي تعتبر وكانها زي الار ايكويفالنت، لكن لما نيجي في الدي سي هو وصل ده غير لدي سي بطاريه بس على شرط بنفس الفاليو، وبالتالي الدي سي مفيش حاجه اسمها اكس ال، اتلغت. فبقت هنا الار ايكويفالنت اللي هي ميبي زد برضو هتبقى ايكوال جاست اونلي ار. فاذا كان هنا اي 1 واذا كان هنا اي 2، مين الكبير؟ الزد هنا كبير يبقى الاي ده صغير، الزد هنا قليله يبقى الاي ده كبير. تعال نقرا من اول البوينت دي. The ratio of the effective value of the current intensity passing through the circuit in the second case to the current intensity passing through the circuit in the first case. يعني انت عايز السكند كيس، يعني I2 اللي هو الكبير على I1. الرقم ده اكيد هيطلع greater than 1، انت خدت الكبير على الصغير اهو، وبالتالي الاجابه greater than 1. فكرنا واحده واحده، حلينا واحده واحده. عايز حضرتك تعمل كده ورقه والقلم وبتحل في الامتحان بالمنظر ده. طيب تعالى ناخد سؤال رقم 12. A circuit contains an AC dynamo of negligible internal resistance that is connected to a capacitor. So the graph which represents the relation between the maximum value of the AC current Imax through the circuit and the frequency of rotation F of the dynamo's coil is. السؤال ده يعني ليه تفرعات كتيرة قوي، بس خلينا ناخد السؤال ده بالتحديد. AC dynamo، AC dynamo اهو ده شكل الاي سي دايموند، ترسم كده في الامتحان نيجليجبل انترنال ريزيستنس، اوكي مفيش مشكله. اذا كونكتد تو ا كاباستور تقوم حضرتك عامل لي هنا كاباستور بس مفيش حاجه ثانيه. طيب عايز الاي ماكس، اوكي الاي ماكس على جنب هنا، ادي الاي ماكس
ايكوال ايه؟ فحضرتك هتقول لي في ماكس على اكس سي. جميل جدا. طيب الفي دي ثابته ولا متغيره؟ نقرا بس السؤال عشان نكمل تاني. relation between the maximum value of the AC current I max through the circuit and the frequency. ما جابليش سيره الفي، لا خلاص، يبقى الفي ماكس ابتدي افكها ان بي اي 2 باي اف. طيب والاكس سي؟ والاكس سي 1 على 2 باي اف سي. طب الاف هنا اهي نعلم عليها برضو تاني عشان تبقى معايا. الاف دي والاف دي الاثنين هيبقوا مع بعض، نكتبها بشكل تاني، هكتبها هناك هنا عشان تبقى في مساحه. يبقى الاي ماكس ايكوال ان بي اي، بقت هنا 4 باي سكوير اف سكوير سي. الريليشن ما بقت ما بين الاي ماكس والاف. يا اولاد لو الريليشن ما بين الاي ماكس والاف سكوير هتبقى كده، لكن هو بصيت هنا لقيته عامل لي مع الاف مع الاف مع الاف. الريليشن دايركت، بس مع الاف هتكون دايركت بالشكل ده اهو، هتكون دايركت بالشكل ده، واخده شكل الدايركشن بس طالعه لي هي بنوت مش ستريت مش ريجولار يعني. فادي الشكل. طبعا الاجابه اي ماكس مع الاف هتبقى نمبر ايه. سؤال رقم 13. The ratio between the impedance of wireless radio receiver when receiving signal with frequency F and its impedance when receiving signal with frequency 2F is. أول ما بيجي لك wireless station أو radio station فحضرتك بتقول لي حالة ريزونانس. على طول كده؟ على طول، يبقى حالة ريزونانس على طول. طيب نعمل ايه حضرتك؟ الامبيدنس بتكون ثابته، الفريكونسي يزيد يقل، الامبيدنس ثابته. ليه؟ مش حاله ريزونانس، يبقى زد ايكوال ار، سواء في الكيس الاولى او في الكيس الثانيه الزد ايكوال ار. وبالتالي الريشيو ما بينهم وانا مغمض كده 1 to 1. واحده من الاسئله السهله اللي حلها على طول بنقدر نحله ببساطه شديده جدا. تعالوا نكمل سؤال كمان رقم 14. The diagram shows a collegiate tube used to produce X-rays. Which of the potential differences V1 and V2 would have the greater voltage? مين عنده greater voltage؟ يا ترى V2 ولا V1؟ V1 ده between الكاثود والانود، V1 ده between كاثود and انود. طب V2 ده الفيلمنت. طب مين بيكون اكبر؟ لا لا لا، between الكاثود والانود ده اكبر بكتير جدا. سؤال من بين السطور كده زي ما بنقول، يبقى V1 هي الأكبر. سؤال نمبر 15، سؤال من الأسئلة اللي بتاخد وقت شوية وإن كان عايزين نحلها بسهولة. Lead contained in a vacuum is eliminated with light from a laser causing electrons to be emitted from the surface of the metal. Lead has a work function 4.25. تعالوا نطلع الجيفن كده. EW equal 4.25 الكترون فولت. ديكوا طريقه جميله قوي من غير تحويلات حتى ممكن نحل. The maximum kinetic energy of the electrons is 4.03 الكترون فولت. ده الكاينيتيك انرجي مديها لنا ب 4.03 الكترون فولت. What is the frequency of light does the laser emit؟ يبقى انت عايز الفريكونسي. Use the value، لاحظ معايا الفاليو 4.14 times 10 power negative 15 electron volt. For the value of the Planck's constant ده ال H. أول مرة نشوف ال H بالرقم ده. أيوه هو مدوني بالإلكترون فولت مش بالجول، فبدولي إلكترون فولت دوت سكند. For the value of the Planck's constant تعالى نبتدي ناخدها واحدة واحدة. هنا لما نيجي نشتغلها الكاينيتيك انرجي equals E minus EW. Kinetic energy equal H nu minus EW. Kinetic energy equal 4.03 بالإلكترون فولت. أوكي خليها بالإلكترون فولت. H هنحطها بالإلكترون فولت. أوكي 4.14 multiply 10 power negative 15 minus EW 4.25. تودي دي هناك كده بالبلس فتبقى 8.28 الكترون فولت. وهنا في نيو 4.14 multiply 10 باور نيجاتيف 15 نيو. طبعا عايز النيو هنجيب ده بالديفايد تحت، هيطلع لي الفاينل ريزلت ان النيو equals 2 times 10 باور 15 هرتز. ادي
السؤال هنعمل تشيك للانسر، هتلاقي الاجابه 2 تايم 10 بار 15. سؤال كمان رقم 16. ركز كده في السؤال، سؤال سهل قوي بتجاوبه، مش محتاج وقت، محتاج ان انت تركز تبقى عارف السؤال وازاي اجاوب وفاهم الشابتر 7 في السؤال ده، فاهم الليزر بروبرتيز كمان. If the laser source shown in the opposite figure is operated, then the ratio of the radiation intensity at x to that at y. الليزر كراديشن intensity doesn't decrease by time or by distance. Doesn't obey inverse square law، ده الليزر. وبالتالي الريشيو of intensity at x to intensity at y ما بتتغيرش، وبالتالي الريشيو must be 1 to 1. يبقى واحدة من الأسئلة السريعة جدا. 17. The graph shows the IV characteristics of a diode. At which of the points marked on the graph are the resistance of the diode the highest and the lowest. الهايست باجي هنا مهما غيرت البوتنشال ديفرنس الكرنت مفيش كرنت بزيرو، إذا دي الهايست. طب اللوست أعلى فاليو للآي هي دي اللوست، وبالتالي الإجابة هتبقى مين؟ أنا عايز إيه الأول؟ ركز بس، هو طالب الهايست وبعدين اللوست. الهايست يبقى انت تي، وبعدين اللوست اللي هي بي يبقى تي اند بي. Number 18. In the opposite circuit the lamp glows when the switch S becomes in position. اللمبة هتبقى glows في أنهي position؟ 1 ولا 2 ولا 3؟ ركز كده كويس قوي. ادي لو انا بصيت كده على 1 هيجي الكرنت يمشي اهو، يمشي كده يمشي، هيجي يكمل هنا مقفول الطريق، لا مش هتنفع، يبقى 1 اوت. نيجي نكمل ناخد تاني واحدة. لو جينا عملنا على 2 الكرنت هيجي هنا اوت مقفول، بين جنكشن مش هتعدي. طيب نيجي نكمل هنا على 3 هتلاقي البين جنكشن هتعدي اهي، الكرنت هيعدي، اللامب واللايت، يبقى في الحالة التانية ما بتنفعش، لكن في الحالة التالتة بتنفع. يبقى دي واحد من الأسئلة الجميلة. طيب تعالوا نشوف كده السؤال الأخير ده نمبر 19. سؤال نمبر 19 بيقول لنا the opposite figure shows cylindrical conductors of negligible resistances where the length of each is 0.5 meter. ده اللينس في كل واحد. If they are moving on a metallic track of negligible resistances with uniform velocity perpendicular to magnetic field of flux density 1 Tesla as in the figure, then the reading of a meter will be. طيب تعالى نبتدي ناخدها واحدة واحدة كده عشان تبقى معايا. ده واير بيعمل كات للمagnetic field lines، فأنا كات هجيبها بأني قانون وأني رول؟ ده الرول بتاع فليمنج ليفت هاند رول، سوري فليمنج رايت هاند رول. فليمنج رايت هاند رول يبقى أنا إيديا اف بي اي. حضرتك هتجيب البي وتحطها الاول، دي رقم 1 اهي. طب الموشن بتاعت الواير الاولاني الموشن جايه كده اهي، وبالتالي الاي نازله لتحت. طيب ده بالنسبه لنا، فبعتبر ان كأن هنا في باتري والكرنت بيتحرك كده اهو. طيب التاني ادي البي داخله لجوه، الموشن اهي، والاي نازله لتحت، يبقى كمان في باتري هنا. التو باتري دول نجيب اي ام اف لكل واحد ونشوف هنعمل ايه. نيجي نتكلم على الواير الاول، الواير الثاني. الواير الاول اي ام اف 1 ايكوال نيجاتيف بي ال في ساين ثيتا. نيجاتيف البي عندنا بكام؟ ب 1 تسلا، 1 ملتبلاي اللينس ب 0.5، الفي بتاعتنا ب 2 ساين 90، يطلع على طول معايا ب 1 فولت. طيب اي ام اف 2 نيجاتيف بي ال في ساين ثيتا، سريعا كده يبقى عندنا النيجاتيف البي ب 1 تسلا ملتبلاي اللينس ب 0.5، والفي عندنا ب 1 هيطلع ساين 90، يطلع عندنا ب 0.5 فولت. كده يبقى الاي ام اف توتال. طب الكرنت هيطلع منين؟ هيطلع من الكبير للصغير. كبير يعني ده يمشي لي كده كده، هيجي هنا ده بالعكس، قابلتها بالعكس، يبقى انا عندي الاي ايكوال اي ام اف 1 ماينس اي ام اف 2 اهي. مهم قوي ان انت تعمل الماينس ده عشان التو باتريز in opposite direction to each other over الار. ام اف 1 ب 1 ماينس 0.5 over الار اللي هي ايكوال 10. طيب
بقت هنا 0.5 1 minus 0.5 ب 0.5 over 10 او بالكالكوليتر على طول هتطلع لك بكام؟ هتطلع ب 0.05. ادي المسألة بسهولة جدا. في النهاية عايز بس حضرتك تركز في الامتحان، عايز حضرتك تبتدي تقرأ الأسئلة مرة تانية وتعيدها مرة واثنين وثلاثة مش مشكلة، وتمسك الورقة والقلم وتشتغل. وبالتوفيق إن شاء الله يا ولاد، أشوفكم على خير بإذن الله.